شو؟ بدنا بس ناخذ لنشوف الشباب، بلكي ما حدا بده يتصور. ايه، اللي بيقول ما بدي يتصور يعني بيرفع ايده، بشيله بالمونتاج. سهلة. الله محيي ملقاكم وين ما كنتوا، شو ما عملتوا، محلى الجمعة وياكم.